بلا والله. اهل قبل يقولون لاقيني لا تغديني. بلا والله. ترى اللي يعرف يعزب تلقى حر ملقاه، مو حر الغدا يفرزن عناوينه. صحيح. وترى بيت الكرم مو بس هلا يرحبون، لا، الهلا تسمعها باذنك من حياطينا. والله احنا الفرشنا الهلا وبالضيف مرحبنا. مرحبنا. واحنا اتعنا الكرم بالضيج مرحبنا. اي والله. ما تلقى بينا ثقيلة وجوه مرحبنا، وتلقانا وقت العسر للي يقصدونه يسر. الله الله. وتلقانا يمنة عرب ما صرنا مرة يسر. اي والله. للصاحب نصير لو زاد اللذيذ ويسر، بس عاد تعدى شري وينضاق مرحبنا. شري. يطب ديواننا يشوف القلوب بساط. اي والله. الفرش صارت قديمة وما نخليها. يا الله. الخاطر من يمر من سئله 3 سنين، ال3 ايام عيب نجيب طاريها. عيب. وطن كانت تلوذ بظلك انت شيوخ، وقت هسه وعلينا استشيخ ورعيان. وطن تاهت براسي من القصيدة بيات، وعلى حيل الفكر مستفحل النسيان. تقف خرس القوافي قبالك من الشوف، الاسود مكتفه ويحكمها ابو الحصنان. اويلي. اي والله. وطن تاهت براسي من القصيدة بيات، إيه؟ وعلى حيل الفكر مستفحل النسيان. تقف خرس القوافي قبالك من الشوف، الاسود مكتفه ويحكمها ابو الحصنان. بعد بينا محنة وناس تعشق ناس، ان شاء الله. البلابل زحمة تكره وقفه الاغصان. اي والله. لذلك من تقع نخله بجنوب الفاو تحزن نينوى وجبال كردستان. اي والله. وطن لا ترتجيهم ذولا ما يبنون، لا ترى بغير الحفر ما يفهم الدفان. والله صحيح. وطن من تنتخب فرزن صورهم زين. نعم. جيب انسان لي، لا تجيب شكل انسان. جيب انسان. جيب انسان لي، الله. لا تجيب الله. شكل انسان. الله الله. اي وسلام. والله. ترى كلهم تقول ترى الانسان ماكو اللي نريده. عندنا عيون. إيه. بس انطونا وصلت خد. يا الله. اسمع اسمع. تستوعب دموع الراح نبكيها. يا الله. مو بس بالدمع، بالكرم نعبر حيل. اذا تجوع المقابر زلم ننطيها. هذول العراقيين. بوجه اطفالنا تلقى الهلا ديوان. اي والله. وتقرا دلالنا وتشتم قهاويها. يبو. اللي يطب ديواننا يشوف القلوب بساط. إيه. الفرش صارت قديمة وما نخليها. اي هاي. اللي يطب ديواننا يشوف القلوب بساط. اي والله. الفرش صارت قديمة وما نخليها. يا الله. الخاطر من يمر من سئله 3 سنين، ال3 ايام عيب نجيب طاريها. عيب. الخاطر من يمر من سئله 3 سنين. اي والله. ال3 ايام عيب نجيب طاريها. مو شغلة الزاد، البطن عمية عين، الاذن بحكاية معزبين نغنيها. الحيهم والهلا والمرحبا وحياك، هذا النصغر طفل من عندنا حاويها. بلا والله. عاين من بعيد، من بعيد تشوفنا مدنقين، مو خوف ومذلة فهم معانيها. طبع دله وطبعها الدله عكس الناس، تكبر من تدنق بيد راعيها. بلا والله. فتحناهن قبل ما ندقن البيبان. حلو. وقبل ما نشوف ضيف الجاي حيينا من بعيد. اوه. فتحناهن قبل ما ندقن البيبان. اي والله. وقبل ما نشوف ضيف الجاي حيينا. الله. نتلقى اللي يجينا من قبل يومين. كفو. ونقرا له الهلا بنقلة خطاوينا. يا الله. ترى اللي يعرف يعزب تلقى حر ملقاه، مو حر الغدا يفرزن عناوينه. بلا والله. اهل قبل يقولون لاقيني لا تغديني. بلا والله. ترى اللي يعرف يعزب تلقى حر ملقاه، مو حر الغدا يفرزن عناوينه. صحيح. وترى بيت الكرم مو بس هلا يرحبون، لا، الهلا تسمعها باذنك من حياطينا. والله. احنا الفرشنا الهلا وبالضيف مرحبنا. مرحبنا. واحنا اتعنا الكرم بالضيج مرحبنا. اي والله. ما تلقى بينا ثقيلة وجوه مرحبنا، وتلقانا وقت العسر للي يقصدونه يسر. الله الله. وتلقانا يمنة عرب ما صرنا مرة يسر. اي والله. للصاحب نصير لو زاد اللذيذ ويسر، بس عاد تعدى شري وينضاق مرحبنا. شري. شري وينضاق، بس عاد تعدى. يا الله. شري وينضاق.